السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتابعين قناة يزامي لغات، مرحبا بكم من جديد. اليوم غنبداو واحد السلسلة جديدة في هاد الدروس. كنا نورمالمون بدينا مع تعلم الفرنسية من الأساس، خصنا نشوفو الملاحظات ديال الناس اللي تبعونا واللي عطيناهم الحروف الأبجدية، كيفاش يلاقيوهم، كيفاش ينطقوهم. خصني تكون تفاعل، واش بغاو ديك الطريقة ولا مبغاوش، واش نزيد معاهم ولا ما نزيدش. واللي ارتأيت أنني ندخل لصلب الموضوع وندير سلسلة جديدة ما يخص الجرامير، قواعد اللغة الفرنسية. ونبدأ اليوم بالدرس الأول وعلى بركة الله. إذن كنعرفوا في واحد التكست مثلا اللغة الفرنسية. ان تكست مناش كيتكون؟ إذن واحد التكست مثلا كيتكون من فقرات. لأن واش نكتب لكم بالعربية ولا بالفرنسية؟ المهم غادي نكتب لكم بالعربية ونشرح، نكتب بالفرنسية ونشرح بالعربية. ان تكست هو نص كيتكون دي باراغراف. لي باراغراف هما الفقرات. chaque paragraphe est constitué par des phrases. phrases هما جمل. إذا chaque paragraphe هنا est constitué de phrases. chaque phrase، كل جملة مناش كتكون من كلمات. كل جملة كتكون من كلمات. إذن وكل كلمة كتكون من حروف، كتكون دي لتر، من حروف. قدر كلمة تكون فيها حرف واحد ولا جوج ولا ثلاثة على حساب الكلمة. مزيان. إذن الموضوع ديالنا هو هاد الكلمة هادي. هاد الكلمة عندها لا ناتور. كل كلمة عندها واحد الأصل ديالها. شنو هي؟ واش هاد الكلمة فعل ولا اسم ولا لقب ولا adjectif؟ كل كلمة عندها une nature. إذن on peut classer tous les mots d'un texte selon la nature. إذن نقولوا بأن on peut classer tous les mots d'un texte. On peut classer tous les mots d'un texte قدو نكلاسيو جميع الكلمات دو واحد التكست selon la nature. selon la nature du mot، على حساب الأصل الكلمة اللي نعرفو، اللي بغينا نعرفوها. هاد la nature on peut la classer selon les catégories suivantes. هاد la nature تقدر تكون أولا يكون هاد لو مو يكون مثلا يكون un nom. ثانيا يقدر يكون un pronom. ثالثا يقدر يكون un verbe. رابعا يقدر يكون un adverbe. خامسا يقدر يكون un adjectif qualificatif.
سادسا يقدر يكون ان ديتيرمينون، يقدر يكون ان ديتيرمينون. سابعا يقدر يكون une préposition، une préposition. ثامنا يقدر يكون une conjonction. تاسعا يقدر يكون une interjection. interjection. إذا هاد الصفات هادو كنسميوهم لا ناتور، الأصل ديال الكلمة. واحد الكلمة معينة مثلا لو شا، لو شا شنو هو؟ سي ان نو، اسم. مثلا مونجي، مونجي راه ديما مونجي سي ان فيرب، كنشوفو الأصل ديالو لا ناتور ديالو هو سي ان فيرب. مثلا جونتي، جونتي سي كوا؟ سي ان ادجيكتيف، وصف. مثلا لونتومون، غنقولو لونتومون، غنقلبو شنو هو لونتومون؟ سي ان ادفيرب، سي ان ادفيرب. مثلا الكلمة أ، كلمة بوحدها مثلا أ، غناخدو واحد الكلمة أ، هاد الكلمة هادي شنو هي؟ أ. مثلا اي شنو هي؟ دي prépositions، conjonction، déterminant. مثلا لو سي ان déterminant، لي déterminant. كل حاجة عندها لا ناتور ديالها، كل كلمة في التكست عندها اون ناتور. مزيان. اذا هاد لي ناتور ديال لي مو كي كونستيتيو لو تكست sont en 9 catégories. كاين دي نون، دي برونون، des verbes، des adverbes، des adjectifs qualificatifs، des déterminants، des prépositions، des conjonctions et des interjections. alors في هاد السلسلة الدروس كل حاجة غادي نشوفوها على حدة، وكل حاجة غادي نعطيوها على حساب القيمة ديالها، إما درس ولا جوج ولا ثلاثة حتى نفهموها مزيان. ندخلو مثلا في لي نون، نشوفو لو بلوريال دو نون، لو سينغوليي، لو ماسكولين، لو فيمينين. إذا نشوفو درس على لي نون، على لي برونون، على لي فيرب، لي فيرب، الأنواع ديال لي فيرب، مثلا لي كلاس دي فيرب، برومي جروب، دوزيام جروب. ما ندخلوش في كونجيغيسيون، نشوفو غير لي فيرب. كومون كومبخوندر ان فيرب بأنه برومي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب، ولا أنه ان فيرب برونومينو اكسيتيرا. لي زادفيرب كذلك، كيفاش نتحولوا مثلا من الادجيكتيف للادفيرب، ولا العكس، كيفاش نحصلوا على ان ادفيرب، شنو هما الخاصيات ديال زادفيرب، لي ديتيرمينون، الفرق بيناتهم وبين لي بروبوزيسيون، لي كونجونكسيون و لي انترجيكسيون. الوغ هادشي كله غادي نشوفوه على حده. نزيدو شي ملاحظات، نزيدو دي غومارك. هادشي هكا. إذا نشوفو الملاحظات في هذا الدرس هذا، نسميهم لي غومارك. الوغ شنو هما لي غومارك ديالنا اللي غنركزو عليهم؟ إذا لا كاركتيرستيك دي مو، ان مو قلنا ان مو غادي نعرفو لا ناتور ديالو ولا فونكسيون ديالو. لا فونكسيون هي المهمة ديالو في لا فراز. إذا ان مو عنده اون ناتور اللي ديتيرميني بار لو ديكسيونير. إذا لو ديكسيونير هو اللي كيعطينا لا ناتور دان مو. ملي كتدخل تشرح شي كلمة كيقولك إما فيرب، إما نون، إما أدجيكتيف، إما بروبوزيسيون، إما أي حاجة. ولا فونكسيون ديالو هي لا فونكسيون ديالو اللي كيلعبها في لو تكست ولا في لا فراز. يقدر ان مو يجي مثلا ادجيكتيف، يجي سيجي، وكاين شي حوايج اللي ما يكونش مثلا ان فيرب، يكون ان ادفيرب مثلا. اذا كل واحد ان مو يقدر يكون عنده بليزيور فونكسيون. يقدر يجي مثلا سيجي، يقدر يجي كومبليمون دوبجي ديريكت،
نعطيو لي زيكزامبل نشوفو. إذا نقولو بأن لا ناتور دو مو se conserve quelle que soit sa fonction. La nature du mot se conserve. هي se conserve هي تحافظ، محافظة، كتحافظ على لا ناتور ديالو، كيبقى محافظ quelle que soit sa fonction، كيفما كانت quelle que soit sa fonction، كيفما كانت المهمة ديالو في الجملة dans la phrase، كيفما كانت المهمة ديالو في الجملة. إذا la nature se conserve quelle que soit sa fonction dans la phrase. إذا la nature est donnée par la nature du mot est donnée par le dictionnaire. ملي كنمشيو للديكسيونير كنلقاو la nature du mot. اكزومبل، إلا كان الديكسيونير كيعطينا في الأول ديال التعريف كيعطينا مثلا ان، هذيك كتعني بأن هذاك سي ان نو. كيعطينا مثلا بي او ان، كيعطينا هكا، هذا كتعني بأن سي ان برونون. كيعطينا مثلا في، هذا سي ان فيرب، كيقول لك بأن سي ان فيرب، وكيزيد يكمل الشرح ديالو. كيعطينا مثلا ا دي جي، هذا كيقول لك سي ان ادجيكتيف، هذا لو مو سي ان ادجيكتيف، وكيزيد يشرح ومازال. إذا un mot peut avoir différentes fonctions dans la phrase. هذا الرمارك الأول، la nature du mot se conserve. la remarque الثاني هي un mot peut avoir différentes fonctions. Un mot peut avoir différentes fonctions. واحد الكلمة تقدر تكون عندها بزاف ديال الأدوار، بزاف ديال لي فونكسيون اللي كتقوم بها selon la phrase. مثلا exemple نقولو مثلا أحمد جو، مثلا نقولو أحمد mange la pomme. مثلا نقولو أحمد mange la pomme. mange la pomme. إذن la pomme هنا شنو هي؟ la pomme هنا complément d'objet direct. أحمد mange quoi؟ mange la pomme. هي complément d'objet direct. إلا قلنا مثلا la pomme، إلا قلنا مثلا la pomme tombe de l'arbre. تفاحة سقطت من الشجرة. إذا la pomme tombe de l'arbre. شنو معنى هنا la pomme؟ هي c'est un sujet، هي ما بقاش كومبليمون دوبجي ديريكت، c'est un sujet. يعني هذه لا فونكسيون ديالها كتغير لنا بتغير الموقع ديالها. أما لا ناتور ديالها راه توجور سي ان نون. لا بوم اسم، توجور سي ان نون، نون دو لوبجي بوم. مثلا نقول لكم هذه غير شفويه، مثلا لو لابان مونج لي كاروت. لو لابان مونج لي كاروت، هنا لو لابان سي ان سوجي، هو الفاعل، هو اللي كيفعل. وإلا قلنا لو لو مونج لو لابان، الذئب ياكل الأرنب، لو لو مونج لو لابان. هنا لو لابان سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. إذن هذه المعنى ديال الفونكسيون. الفونكسيون هي المهمة ديالها في الجملة. أما لا ناتور ديالها، لا ناتور نو شونج با. كاين دي كا بارتيكولي ولكن ما عندنا غرض فيهم لأساسي. دابا نركزوا على هاد لا ناتور دو مو ولا فونكسيون دو مو. إذا كاين جوج حوايج، ان مو عنده اون ناتور وعنده اون فونكسيون.
اون فونكسيون هو الاعراب ديالو، شنو هو الدور، شنو الاعراب ديالو في الجمله، واش مبتدا، واش خبر، واش فاعل ولا فعل ولا، هذه هي لا فونكسيون ديالو. اما لا ناتور شنو هو الاصل ديال ديك الكلمه هذيك. داكور. اذا هذا تقديم، الدرس هذا عباره عن تقديم، والدرس الجاي ان شاء الله غادي نبداو في كل ناتور على حده، كل اصل ديال الكلمه على حده. نبداو بلي نو، نمشيو هكاك لو نو، برونون، ادجيكتيف، ادفيرب، فيرب. المهم ركزوا لي على هاد 9 ديال لي ناتور. شاك مو نقدروا نصنفوه، اما نقولوا سي ان نو، سي ان برونون، سي ان فيرب، سي ان ادفيرب، سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف، ديتيرمينون، بريبوزيسيون. 9 ديال لي كلاس كاتيجوري، هادو كنسميوهم لي كلاس غراماتيكال، كلاس غراماتيكال ولا لي كاتيجوري غراماتيكال. 9 ديال لي كلاس غراماتيكال اللي خصنا نعرفوهم. شوفوا الكلمه نعرفوها شنو هي. داكور. اذا نخليكم في الدرس، وان شاء الله الجاي الدرس الجاي غنشوفوا لي نو. هذا الدرس رقم 1، الدرس الثاني، من بعد نشوفوا الباقيه. يلا شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.